Amis vapoteurs, bonjour. اليوم تكون عندنا une review sur un tank qui avait marqué le temps في الوقت ديالو فاش كان خرج هذه شي 3 سنين في 2017. C'était le Reload RTA par Reload Vapor USA. فاش كان خرج c'était l'un des plus beaux tanks اللي كاينين وباقي لحد الان pour moi beau gosse. C'est un tank زوين qui est bien fait. انا داير ليه ان دريب تيب ديالي هو كيجي معاه ان دريب تيب بولتام. هادشي كامل غادي نشوفوه في الكلوز ابس. سي ان دريب تيب ديوال كويل، قدرت ادابطا ليه ان سينجل كويل مي با فريمون، ما غاديش يعطيك لي فريمون ديوال كويل. يعني غادي نشوفو في الكلوز ابس، نشوفو الديك، غنشوفو كيفاش داير. حد الان سور لي سيت فرونسي قلبت عليه البارح لقيتو داير شي 60 اورو. Hop là. Airflow généreux, un peu de restriction. Et l'un des meilleurs RTA dual coil في لا saveur. كيعطي une saveur زوينه وان ايرفلو واعر زوين très smooth. واش هاي اند باغ اكزومبل لو سيت اللي شفت فيه البارح كي سيتي يونيكورن كيقولوا عليه هاي اند ريلود فيبر يو اس اي ديال الميريكان، مي كتصوبوا في الشينوا. ان دي بوين اللي غادي نقول عليه لا ماشي هاي اند هو الديك كيفاش داير، غادي نشوفوا في الكلوز ابس. بيان سور ما غاديش نديرو كلوز ابس انا في الطوموبيل. عندي 40 كيلومتر باش نوصل للدار، باش نوصل للبوتيك، نوصل الخدمه. هاد الوقت ديال الطريق مزيان كدير فيه دي فيديو، كتعمر فيه الوقت. ملي نوصل للبوتيك عاد نديرو الكلوز اب، كيف في الطوموبيل غادي نفيلمي انترو من بعد الاوترو. ما بغيتش يكون عندي فريمون واحد البلاصه اللي كنسميها ستوديو فين كنفيلميها، غادي تمل كل مره نفس الكادر، نفس داكشي اللي كتشوف. كيعجبني نبدل، الا بقات ديما لا مونوتوني كتجيب لا ديبرسيون. هنايا كنعرف بان كاين واحد مسيو الرادار، نقصو شي شويه. الاختيار سلفوا لي عاوتاني عبد الواحد، غادي نبداو نسمعوا بزاف سميت عبد الواحد. سلفوا لي باش ندير ليه ريفيو. ما عمرو ما كان عندي، كدوز بيه شي ايامات، لكن ما عمرو ما فريمون كان عندي الاختيار. فين هي لابواط ديالو؟ ود الفخور مع جدين وي بوطاكون. Alors, ما نطولوش بزاف. ديزولي ما سي فريمون رو، بحال كنت فلوغي، سي با تري بيان بريباري. ما كنديرش عاوتاني فيديو زعما كنستريسي عليها وخاصني نكتب ليها التكست ولا شي حاجه. لي فيديو اللي كتلقاو سور لا شين يوتيوب نانكو فيبس انا كندوز بهم الوقت، كنديرهم حيت كيعجبني نديرهم. اذا كان كيعجبك راه تخلي لايك، ما كانش كيعجبك غادي تدوز تمشي تشوف دي ريفيوور لي بوكو بلي بروفيسيونيل اللي دايرينها خدمه. اي دونك اليوم لا ريفيو على ريلود ار تي اي بار ريلود فيبر يو اس اي. Reload RTA par Reload Vapor USA. ديما كيجيو في دي بواط زويونين بحال هكا ميتال مسبوغين، ديما دي ديزاين زويونين. كيجيوك مع Reload RTA، un verre de rechange
شادو بالسكوتش الدول حيت هرسو enfin عبد الواحد. هنا ما كاين والو. نورمالمون خاص يكون واحد ساشي فيه لي جوان فيه لي فيس واحد لوتي ما عرفتش واش كان كيعطيو مع الريلو ار تي اي ولا غير مع لي دريبر. واحد لوتي كيكون زويون سيبو زوين. دونك حنا غرضنا دابا غير ب ار تي ا ماشي البواطه. دوي بتي بويسون 10 كما كانوا يقولوا شحال هادي كينيدي ستايل ولا غون. ان جوان لداخل. الوغ لي مونسيوراسيون ديجا نبداو 24 ملم 50 ملم كي 3,5 مليلتر ديال لا كونتونونس. توب فيل كيعمر من هنا اي بوتوم اير فلو كيتريقل من هنايا. الوغ ديجا لا باك ديال ليغ فلو قاصحه سا ما ديرونج با. انا ديما كنخليه محلول مي مزيان ما كتبقاش دير ريغلا. chambre d'atomisation conique من الداخل. très bon diamètre pour direct بالنسبه لا فاب ايريان. من هنا كيعمر. هنا كيبان لي شفنا الفيلتاج بان الصباغه بدات كتمشي مي اون جينيرال لا بانتور فيه مشاده مزيانه. اللوغو ديال الريلود ملي كيكون عامر بالليكيد داكشي شغل الميكا كيجيني زوين هذا اللوغو. L'acier, je pense que c'est du 303 à la 316, ما عنديش une info ما قلبتش mais c'est pas important. لا طو عنده كان 3 سنين ما كاين لا صدى لا والو ابار الديك فين كاين المشاكل شي شويه. لو ديك بوستلس. الوغ عندي هذا كامل بوزيتيف حيدو القطن. هذا كامل بوزيتيف وهذا النيجاتيف. دونك اون بات هنايا اون بات هنا اون بات هنا اون بات هنايا كيجي لو كول هنايا وكنقادوه على لي خفلو. يلا حيت منو لي كويل كنت كنفابي بيه. بلو 510 خارج فوكس. دونك مزيان لي بغيد دو توت فاصون انا مخدمو على الفيغو برو ميك الاولاني اوني بغيد. ودابا غادي نفرتكوه كامل. قبل ما نفرتكوه شي شويه ديال النقير. المساله ديال واش الريلود ار تي اي هاي ولا ماشي هاي اند فرانشمون سي با سي امبورطون كو سا. مي بالنسبه لي انا ماشي هاي اند 60 اورو مصوبون شين مازال لحد الان كتلقاه فاسيلمون ماشي هاي اند. واللي ما عجبنيش بزاف لي الريلود هو لو ديك ماشي كيفاش مصاوب كيفاش محطوط داكشي زوين كيفاش اوزيني زوين مي هاد لو تريتمون ديال بلاكاج اور اللي ما كيبانش ليا اور جيم با وغادي نشوفوا علاش. الوغ ديجا باش ديمونطي وهادشي اللي اي واحد عنده الريلود خاصو يديرها. هنايا كاونتر كلوك وايز enfin ليفتي لوسي رايتي تايتي. حنا غادي نمشيو العكس. حنا غادي نزير نو فهمتي هذيك لو بلو 510 ومعاه ليزولاتور. ولكن باش نكمل كنحل لو ديك هاك. دونك لي ديك كله كيخرج من البلاطو. هنايا عندي واحد بتيت فيس هنايا. الوغ هذا سي ان اوتر بلو. هذا هو اللي كيكمل البلو بوزيتيف كامل. الاخر كيدخل فيه كونتاكت هنايا. هذا كيتفيس هنا. يكون بحال هكا. دونك غادي نجبد هذا حتى هو وهنا كنقدر نخرج لو بلوك بوزيتيف كامل. هذا هو البلوك كامل بوزيتيف كيتخشى في هاد الغشا ساهل ليزولاتور كامل. نرجعوا للبلاكاج اور.
اور. مع الوقت شنو كيبدا كيطرا؟ ها هو البسودو بلاكاج اور هنايا. هو هنايا بدات كتمشي لا كولور بدا كيكحل. دونك هادشي ملي كيطير فين غادي يمشي؟ يمشي يمشي مع لا فابور. انا ملي بان لي هنايا كان مقشر داكشي دوزتو في التراسون وحكيتو بلي بغوص. عاوتاني ملي كيكون عندكم ان اختيا عمرك كيف ما قلت في الاوترو، حيت فيلميت الاوترو قبل ما هادشي، عمرك ما تخلي الطونك ديالك عامر بالليكيد، جامي. ديما مساح حيد الليكيد. شوفوا عاوتاني هنايا هاهو بلاكي هنايا، هاهو كلشي مشى من هنايا. خليه ستينلس، خليه ستينلس كامل. شنو غادي نربحو زعما في كوندكتيفيتي؟ فاش غنربحو؟ فوالو. كيولي غير الديك اللي عطيه كله كيبان باقي جديد، مي الديك كيبان قديم، ماشي في لا كونسيبسيون ديالو ولا شي حاجه، مي في ليطا ديالو كيبان قديم. دونك باش ترجع لو ديك كامل، دونك هذا هنا تاك، هادو هما لي زيغفلو. دونك ملي كتحط لو كويل ديالك هنايا، لي غفلو كيكون هنايا دايرينو سور ان اونغل، علاه كيعطي دو تري بون سافور. كيف ما قلت في الاوترو، لي غفلو اونغلوب لو كويل مزيان. واحد ليزولاتور اون بيك، كاع لي زيزولاتور سون اون بيك، وهذا عادي كيتفيسا عادي في مجرى عقاري بالساعة. با لا بين دو سيغي ولا غير كيوقف صافي بركة. وهنايا كنفيسي لو ديك في لا باز ديال الارتيا، وهذا كيمشي العكس بحال غادي نحل، هو غادي يتسد. ديما لي فيس شحال من واحد كيخسر لي برو حيت كتمشي بان تورنوفيس رقيق. انا ديما كنخدم تورنوفيس كبير حيت ما كيزلقش. شفنا لو ديك توب كاب، توب كاب زوين كلشي، هذا ماضي. دونك في الاوترو شفتوه، غادي تشوفوا في الاوترو غادي ندوي عليها، مي هنايا سا سخا بلو بروش بلو فوكس. شتي هاد الديزاين ديال الغواج اللي دارو هنايا في هاد القناة ماضي، ماشي ماضي بانه غادي يقدر يجرحني، مي كتحس به مقنت. هاد القناة ماضيين، سي با تري كونفورطابل سورتو مع الدريب تيب دوريجين ديالو. هذا شويه قصير، دونك نتايا خدام حاط فمك هنايا كتحط شنوفتك تحتانيه هنايا، سي با تري كونفورطابل بالنسبه ليا. غندوزو المونتاج sans perdre trop de temps. monter sur le vigote. اول حاجه كتمونطي sur ميكا، حيد لا باتري. غادي نرجع ليه لي كويل اللي كنت ديجا خدام بهم حيت باقي جداد، حيتهم غير باش نوريكم مزيان لو ديك. كليالين لي فيس سي با لي ميور اللي كاينين، كيوحلو مره كتزير كتبغي تحيد لاكلي ديالك كيبقى واحد تم. ديما في الديامتر ديال 25. هنايا سي دي فيوزد كلابتون نانكو فيبس ديامتر 25 5 تور، شي 0.11 ولا 0.12. عطيني شي 0 شي حاجه اللي عجباني. شي كيف ما قلت لكم ليغ فلو كيجي على الكويل.
صافا بدا كيلعبوا. شي كيوحل ملي كتخدم اناتوميزور سوغ ان ميكا خاص لي بلو ديال كلشي يكون مزير. ما عندكش فين تلعب. الا كان شي كويل ما مزيرش مزيان يقدر يدير شي شورت، والشورت في الميكا سافي دير مشاكل. لي فيسات كيعرضوا على نعاود بوزيسيوني الكويل ديالي، نعرفهم كو سي لا بون اوتور. ديجا خدمت بهم كما كتشوفوا هنايا، فريمون كنقرب لو كويل اللي غفلو. هذا نهزو غير شي شويه. المونتاج ديالي بعيد غير شويه على الديك، على هاد لي زاريفي د ليكيد اون دياغونال، و لي كويل 5 تور كيجيو فريمون قد لي غفلو، ما كبر عليه ما صغار، فريمون كيجيوني مزيان. هذا هو المونتاج اللي كيعجبني ديما في الريلود. فيوزد 2 fois 26 40 نيكروم 80 اوبتيموم واير 5 تور 2 5. هنايا داير سوني في تي سي 4 مزيان الميكا، فواحد الراب ديال ميكسيو. ليغوت كيبان باتيني مي لي كونتاكت نقي. Et j'ai pas besoin de les roder. ولا غير شويه، شوف سي بون. ويكينغ ديالو ساهل اسي سامبل. غادي خصني الليكيد، داير فيه ليكيد ما عجبنيش بزاف مي الي با ديغولاس. داير فيه سمورز ديال لودد. جو بريفير الجليز دونت ديالهم، فرانشمون جو بريفير بزاف الجليز دونت على السمورز. السمورز بحالها فيه واحد المذاق ديال شي حاجه تحرقات. ومع لي كويل حتى هو سي بوتان كويل كيلر. هذا ما عجبنيش هنا. لا كوتون باكون بيكن برايم. نتسناوش حتى يبرد الكويل، ندير عليه الليكيد. ديما هنا الكوطون كنبغي يكون سيغي في لو كويل، مبغيش الكويل يسخن ليا
sans qu'il touche le coton. Je fais rentrer le maximum, mais tout de même فاش كنحرك le coton الكويل ما كيلعبش، كنجرش معايا الكويل. غنجي هنايا نقطع sur la base. غادي نخفف شي شويه هاد القطن، اي حاجه بوانتو. هذا غير باش كيولي القطن كيشرب اكثر. on augmente sa fonction capillaire. والقطن غادي يجي غادي يتحط هنايا. ديما تحضي مع ان بوتوم اير فلو بان القطن ما يكونش كيجي كيقيس الاير فلو. غادي تبان فاش غادي نديرو الليكيد. علاش كندير ليكيد سور لو كويل وكنفايري باش كنرودي القطن مع الكويل، باش بغيتش نبغي نفابي ما يجينيش واحد الكو كيكون في شي شكل كيسميه باتو الكو ديال البيتادين. داك الكو ديال القطن مازال ما مروديش. الوغ هنا كنبعد هاد القطن من هنايا باش ما يقيسش لي هاد لاغيفيدير واللي كياليمونتي ليا اون فويت. كيجي الليكيد من هنايا مع هاد لاغيفي الليكيد كيطلع مع القطن كيقيس هنايا كيهبط ويخرج من هنايا. دونك ديما كنبعد القطن الا كان قريب. الريلود كيفاش مقاد كيفاش محطوط ما جينيرالمون ما كيكونش قريب ابار الا كنتي داير دي كويل كبار كيكون عندك 2 5 بيس. توب كاب enfin le tank. ملي كيكون عندك توب فيل بوتوم اير فلو كتسد l'air flow voilà تسدو كومبليتوم. فين التوب كاب توب كاب ها هو. دونك نعمر الطونك ديالي نورمال. كنعمروش افون كنخليه واحد بتيت بوش دير ها شويه. نسد توب كاب ديالي كتقلب. كبيت ليكيد في الجنب باغراف كنشوف غير من التليفون. كنقلب هذا ما سديتوش كامل خليت واحد شي شويه حل لي خفلو كامل عاد كنسد. هاد لافويت اللي كتشوفوا ما جاياش من لي خفلو، هاد لافويت جايه من الجنب. فاش كنت كنعمر مشى الليكيد في الجنب. un petit coup de lingette et tout sera propre. كيبان لك اللي خفلو راه نقي مكاينش الليكيد لداخل.
دونك ما كتسدش كلشي، كتخلي واحد شويه محلول، كتقلب تحل لي خفلو عاد تسد. حيت ملي كتكون كتعمر وكتبغي تسد كاينه واحد لا بريسيون دير اللي كديرها، كتدفع الليكيد في لاغيفي د الليكيد وكتعمر ديك لا شومب وكيخرج لي زاريفي دير. ان اوتر كونساي ملي كتكون مخدمه ميكا غادي نفيسي لاتوميزور نهبط لا باتري. دونك هنايا غادي نحل نفيسي، هذا هو الاول، عاد نفيسي لتحت باش يكون ان بون كونتاكت. غنجرب دابا بالدريب تيب ديالو دوريجين. وي فمي كيجي هنايا نيشان. كنحيد هاد الدريب تيب، نخدم ان دو مي دريب تيب بريفيري. جمع ريلود زوين. هنايا كتعطينا ان جولي سيت اب، سورتو فاش كيكون الفيغود بيان بولي. مي بون النحاس ما فيه خير، تنقيه اليوم غدا كيولي بحال هكا. اوترو اللي ديجا تفيلمات. كلوز ابس كانوا شويه طوال حيت بغيت فريمون نوريكم الارتيا كيفاش مفرتك وعلاش الارتيا ديالك خاصك تفرتكو. فاش جاب لي عبد واحد الريلود ديالو كان دار واحد ليغور اللي كيديروها بزاف الناس، هما فاش كيساليو مشي اتوميزور كيخليه بليكول ديالو القطن ليكيد وكيتحط جان. عمرك ما ديرها، عارف راسك ما تخدمش بهذاك الارتيا، ما خاصكش تعكز عليه. حيد القطن، غسلو، نشفو، حطو، سينو غيسطي. وبعض المرات الليكيد كيدير شي وسخ تما كامل كيبقى محطوط. الارتيا دوزتو في لولتراسون وحكيتو، دوزت عليه الكارطه الرقيقه باش حيدت الصدى. لي بيس انترن ديالو كاملين كانوا مصدين من الفوق. فاش غادي تطلع غادي يبان لك عادي، ولكن غير كتحل لي بين وكبدا كتفرتك في الداك كلشي كيبان. وكيفاش هو مصوب من الداخل الداك، كيفاش لي اسامبلي il y a de l'ingénierie, c'est ce que j'ai bien aimé. reverse threaded من هنايا، هذيك هي اللي لداخل لامواليت لداخل هي اللي كتشد لو داك، هي اللي كدير لو كونتاكت. لو داك ما محتاجش بانه يتفيكسا بالبين، هو عنده ديجا الفيلطاج ديالو انترن باش كيتشد في لا باز ديال الاير فلو. اللي با مال كومبليكي مي اوسي سامبل باش كتفرتكو تجمعو ساهل. اون فوا كتكون عارفه كل حاجه فين كتمشي، اون فوا تكون عارفه اللي تري بيان في. لي بوين نيجاتيف كيف ما قلت لكم علاش ما غاديش نقول، وكيف ما قلت في الكلوز ابس علاش ما غاديش نعتبروه هاي اند. شفتوا كيفاش داير الديك ديالو، الله يسهل. شفتوا كيفاش داير الديك ديالو. هذاك البلاكاج اور، بلاكاج اور اون ديري بلاكاج برونز، بلاكاج ليطون. مع الوقت الطونك ماشي جديد، الطونك راه عند الواحد مده. مع الوقت البلاكاج كيطير. على بالنسبه ليا لي ديك خاص يكون ديما عريان، اما ستينلس نو ولا على ريغور الا كانت هاد لا كومباني ولا اون اوتر كومباني با تري ريغاردونت في الفينيش ولي مارك ديال لوزيناج ما كيبغيوش يبقاو يبانو. سان بلاستد كيفاش ما عرفتش سميتها بالفرونسي، ساند بلاستد ماشي ساند بلاستد. سابلاج سابلي كتضرب بالرمله بريسوريزي بالريح كيولي واحد اللوك مات، وكاع دوك لي زاسبيريتي ديال لوزيناج كاع القماشي وداكشي كله كيحيد، ما كيبقاش يبان، كيتماسكا.
واش كنحتاجو فريمون البلاكاج اور سور ان ديك باش تكون عندنا اون بون كونيكتيفيتي؟ نو. سورتو سور اون بوكس الكترو واش كتحتاج داكشي، يا ان تشيب سيت، يا الفونكسيون ديال البوست، اون نا با بيزون. واحد نهار شي واحد بلاكا الديك ديالو بالذهبي تبعو كلشي. Alors les points négatifs, tout simplement le deck, ماشي كيفاش محطوط mais غير الرevêtement ديالو هذاك. Je pense que c'est mon point négatif primaire fait. Deuxième point négatif, هاد توب كاب ماضي ما كرهتوش، كو كان بوكو بلو فيني. هاد لي زونغل هنايا ماضيين، مره كتحط عليه فمك كيتسكك، سي با تري كونفورطابل. على داير ان دريب تيب غليظ، دريب تيب كبير، بعد شي شويه على ما نقدرش نفابي بشي بيرسونيلمون، ما نقدرش نفابي بلو بروفايل ولا النوب تيب ديال دي اتش دي. Point positif, la vapeur, production de vapeur, la saveur, l'airflow smooth, qualité de fabrication à part le plaquage de deck, les pas de vis مزيانين, l'épaisseur du verre غليظة زويونة, le revêtement noir, ça fait des années où عند سي عبد الواحد مازال le revêtement noir impeccable, لاصق, c'est pas un DLC mais لاصق. Un autre point positif, beau gosse. Ouais. كيعجبني يكون اللي اختيار يكون زوين. Par exemple le profile Unity, je trouve qu'il est moche. Il est vraiment moche. Le fève, ouais, il est moche. D'ailleurs, vraiment, il est joli. Autre point positif, la facilité du nettoyage. يعني تقدر تمشي détail, nettoyer مزيان, nettoyer chaque pièce. كيخلي لك لو شوا, كيخلي لك الخيار بانك تفرتكو كومبليتمون, تلوحو في باك التراسون وتغسلو مزيان مره. Autre point positif بالنسبه ليا 24 ملم. عندي بزاف ديال لي تيوب انايا 24 ملم, سكي في كيجيني مزيان. دابا دايرو سور الفيغود برو ميك 1 كنت خديتو مع مايسيغ 2016, خديتو هو لو كيت, جو بونس تاع 1300 ولا شي حاجه بحال هكاك. خديتو هو البرو ميك ار دي اي الاولاني, كانت نوار. من بعد لا ماجي ديال ديسولفون مادونا رجع كله كيف. هاكي كيبدا ملي كناخد شي مود ميكا في النوار ما كنفكرش بانه شي واحد النهار غادي يتقشر, عارفو غادي يتقشر باسكو فيه من التحت كيكون ليطون ولا كويفر. جو فو, غادي نفرتكو كامل. ماشي نفرتكو, غادي نحيد لي سباغتو. Autre point négatif, les vis, سيبوات, les vis كيلصقوا ومع الوقت عارفهم غادي يعياو, ما يبقاوش غادي يتفراو. سي با ان بروبليم نهار عبد الواحد يتفراو لي فيس ولا شي حاجه. انا شاري دي فيس, شاريهم 316 ال دي فيس صحاح من عند باستيك. شاري ان جو دو فيس. شنو اخر؟ والو. بوان بوزيتيف واحد اخر, كيفاش ليغ فلو طالع بحال هكا تحت لو كويل, فريمون كيجي ليغ يلونغلوب لو كويل كامل. علاه عنده اون تري بون سافور, سي ليغ فلو لي ديريكت تحت لو كويل في جنبو تقريبا فوقو. لو كويل اونغلوبي في ليغ فلو, كيضربو من كاع الجوايع ليغ فلو.
الويكينغ ساهل، عندك حفرات ديال القطن كبار، تقدر تخشي القطن ما تحشمش فريمون ديال القطن سينو غادي يفويتي. pour le remplissage très facile. وريتكم في l'astuce pour remplir un top airflow bottom top fill bottom airflow كيفاش كتعمرو بلا ما يكون عندك لي فويت avec la pression négative. الديامتر ديال لا شوميني انترن ما كبيرش بزاف وما صغيرش بزاف، ce qui fait on va pas aérienne excellent. sans hésiter نقدر نقول لكم هاد لي خطيه اللي خارج في 2017 هذه 3 سنين مع ليكول اللي ركبت فيه، عاطيني دو ميور سافور مي فريمون دو ميور سافور كو البروفايل يونيتي اللي يلا خارج الميش دوال فيوز كلابتن، ولا تقدر دير فيه دوال الين ديال اش بيلد ويعطيك ميور سافور كو داك الميش اللي بالنسبه ليا الميش كيصلح جوج الحوايج، كونسومي القطن كونسومي الليكيد، والثالثه يفويتي.50 mm de hauteur et 24 mm في diamètre. عنده une capacité de 3,5 millilitres qui fait sur ميكا كيجي زوين. انا عمرتهم من البدايه ديال الطريق، باقي ما خويتش لو طونك، كنت باقي غير شي شويه سور الكيفان. اللي كي اللي داير فيه سمورز صافا، بدا كيطلع لي في راسي سمورز، جو بريفير الجليس دونت. حسيت براسي كندخل ونخرج في هاد الهضره بزاف، مي بون شات بي كونتير منسيني بلا ما تكونوا معايا. جبر كو عجباتكم بزاف الفيديو الاخرى اللي كان بهجي دوا بها بكاع اللغات خونا كيدوي بالخليجيه يدوي باللبنانيه، سي نورمال سي نورمال. بهجي عنده اون اكسبيريونس 2 ans في قطر، يمكن 2 ans في دبي. دراري نقيقي. Un méca avec un joli RTR qui performe bien, vraiment تبوغي ça. هادشي اللي كيعجبني في لافاب، انا ما محتاجش النيكوتين، باقي كنفابي فريمون على ود لا بوتي ديال لوبجي لي غول، سي اكسيلون. سور سو يمكن قلت كلشي ولا يمكن كاع دويت بزاف. جو vous dis vive la vape libre et ciao. عمي البوليسي خلاني ندوز.